السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ من قناتي بحييكم لكم مني مليون تحية. ويلا نصلي على النبي وكل من له نبي صلى عليه وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. زي ما انتم شايفين كده معانا كيلو دقيق، بس فيديو النهارده بنص كيلو دقيق ممكن تعمليه. يبقى كيلو دقيق، وعندنا علبتين زبادي، وعندنا بيضايه، كيس بودر، كيس خميرة، وسكر وملح، ومعانا زبدة وزيت. حطيت الدقيق الاول، وطبعا الكيس لو سايب تنخليه، مش سايب مضمون برضو. حطيت ملح، حطيت كاستر لو عندك ماشي، في العجينه بيدي طعم حلو. انا حطيت يجي معلقتين كاستر. حطيت علبتين الزبادي، حطيت البضايه، حطيت الملح والسكر، ودي كيس فانيليا. تمام. كل دي مقادير العجينه اللي احنا هنعملها. هنا بقى في الطبق اللي حطيت ميه دافيه، حطيت كيس الخميره، كيس باكت كامل، وحطيت عليه برضو حبه سكر عشان يفعل مع الخميره. وهرجع للعجينه بتاعتي وهلمها بقى ايه، يا بميه دافيه زي ما انتم شايفين كده، اما بلبن لو موجود، بس الزبادي برضو بيغني عن اللبن. دي معلقه قشطه بلدي كانت عندي، لو مش موجوده برضو مش مشكله، الزبادي يمشي. بس انا كانت عندي فحطيتها، قلت تدي طعم للعجينه. حطيت حوالي نص كوبايه زيت، وهنزل بالخميره بتاعتي بعد ما تفاعلت، وهكمل بقى عجن بميه دافيه. انا هعجن بميه دافيه زي ما انتم شايفين كده، لوكا اللي بتحط لي الميه الدافيه عايزه تعمل معايا وخلاص. دي عجينه السينابون زي ما شفتوا كده، يبقى دقيق وزبادي والخميره وسكر والملح، معلقتين سكر ورشه ملح والزبادي يعني معانا، واسفة كاستر مش اساسيه، اختياريه، بس بتدي طعم للعجينه حلو. ده كيلو دقيق، فهنعمل بيه نص الوصفه بتاعت النهارده، والنص التاني للوصفه بتاعت الفيديو الجاي ان شاء الله، هنزله لكم الفيديو الجاي. هنعمل النهارده سينابون. دي عجينه السينابون. العجينه دي تنفع لكل، يعني الاغلب معجنات الحلويات والبيتزا، تديكي بيتزا جميله قوي برضو. وحطيت كيس بودر، احنا حاطين بودر برضو على العجينه. تمام. هلم العجينه بقى بتاعتي، وفي الاخر اديها نقطه زيت والمها، واغطيها واسيبها تخمر. هنسيبها يجي ساعه. وفي الحر خدي بالك من الخميره شويه، يعني ايه، ساعه الا ربع، لان الحر بيخلي الخميره ايه، تتفاعل بسرعه. هسلك ايدي بقى، واحط زي ما قلت لكم نقطه زيت، واغطيها بكيس او اشتريت شراب، واحطها في فرن البوتاجاز، مش فرن قايل يعني، انها في حته متضايقه يعني انها تخمر. وزي ما قلت لكم النص هنعمله النهارده سينابون، والنص الجاي الفيديو الجاي ان شاء الله. استنوا بقى الوصفه الجايه كده، واعملوا لنا لايك واشتراك للقناه عشان توصل لكم كل وصفاتنا وكل جديد ان شاء الله. وعائله ملكه تكبر بيكم كده. كده بقى لميت العجينه خالص، لازم تلميها كويس وتسيبيها تخمر. هنسيبها ساعه، وبعدين نقسمها وناخد النص للفيديو بتاع النهارده والنص للفيديو الجاي. كده هسيبها تخمر بقى ساعة، وبعد الساعة نطلعها ونشوف هنعمل ايه. كده كانت خمرت. بصوا الخمور، بصي الخميرة عاملة ايه، جو حر فظيع. دي بقى حاجة تنفعك كده بقى مع كوباية شاي، مع اي مشروب بتشربيه، يجيلك ضيف يعني لولادك اللي مش بيغلبونا في الفطار وعايزين حاجة كده سريعة، حتة كيكة، حتة اي معجنات كده مع مشروب، تبقى حلوه برضو في البيت. انا كنت منزله لكم كيكه الشاتو، والنهارده ده السينابون، وان شاء الله المره الجايه وصفه تانية وكده. وزي ما قلت لكم العجينه دي تنفع لحاجات كتير، السينابون والدوناتس والبيتزا، يعني ممكن تطلعي من العجينه دي كذا وصفه، حلو وحادق. هنا بقى في السينابون خلينا في طريقتنا. خدت نصها اللي هي نص كيلو، هتعمل صينيه كبيره وهتشوفيها دلوقتي. فردتها زي ما انتم شايفين كده، بنفردها على عدقيق مستطيله، يعني طولها مش قد عرضها، مش مربعه ومش مدوره، مستطيله. حاولي تخليها مستطيله مش مدوره، عشان تديكي القطع قد بعضها، عشان تبقى في قطع كبيره وقطع صغيره زي ما هتشوفوا دلوقتي. بس انا هحاول ان انا اخليهم زي بعض كده اهي. حاولت ان انا اخليها مستطيله، فيها طول وفيها عرض. هبدا احط زبده، لازم من مكوناتنا برضو الزبده. الحشوه بتاعه السينابون دي زبده فيرن او زبده كريستال، او اي زبده صفرا يعني تلاقيها. هتحتاجي حوالي مثلا نص كوبايه مثلا. هفردها عليها كده. وبعدين الحشوة دوت سكر وكاكاو وشعرة قرفة. سكر اهو وكاكاو وشعرة قرفة، ديت حشوة السينامون مش مبتدعاها، او سكر بني وعليه قرفة. ما عندكيش سكر بني، يبقى السكر بتاعنا السنترفيش العادي عليه كاكاو بني، عليه رشة قرفة صغيرة. او هي حلوة بس انا عيالي ما بيحبوش القرفة، فبقلل في القرفة. لكن هو المفروض من اساسيات يعني حشوته كده القرفة، ده حاجة مقوية وحلوة للدورة الدموية بصراحة يعني. بس اي حاجة مفيدة الناس ما بتحبها.
والشباب بالذات. هتبداي بقى تلفيه رول، تبداي تاخدي الحرف كده وتلفي رول، وزي ما انت شايفه كده، وتشدي من النص عشان الحتت اللي في النص دي بتبقى تخينه قوي، بتبقى واخده حقها، بتبقى مش مفروده برده كويس، وتبقى الحتت الفلوس دي اكبر حتت زي ما انتم شايفين كده. بحاول المها. انا الحرف ما بقفلوش بصراحه. هتشوفي دلوقتي الحرف هعمل فيه ايه. جبت صينيه وهدهنها برده زبده، لو ما عندكيش زبده ممكن نقطه زيت تدهنيها زيت او زبده، بس انا هحط زبده لان احنا معانا الزبده. انت كده كده اساسي معاكي في الحشوه الزبده والسكر والكاكاو والقرفه، دي الحشوه السينامون. وبعدين بقطعها بقى خرط. هتشوفي دلوقتي بالسكينه او بالفتله. هقطعها بالسكينه كده كل 3 صوابع، وزي ما قلت لكم النص برضو حاولي تصغري لان القطع في الوسط بتبقى اكبر حتت عن الحرف بتبقى صغننه، بتيجي كده على صغير في الرول كده. فحاولي تصغري اللي في النص عشان ما تبقاش كبيره معاكي. اول ما تخمر هتبقى كبيره قوي في الصينيه. هتشوفي دلوقتي يعني حاولت اصغرها وبرده كبرت، يعني خدت بالي ومفيش بقى فايده. المهم ابدا بقى الحرف بقى. انا ما بقفلوش ليه؟ لان انا باخد الحرف واقفل بيه الارضيه من تحت. ارضيه بصي اهو، ما بقفلهاش، ما بقفلهاش من الجنب واقوم قافلاها، لا بجيبها من تحت، بقفل بها الارضيه من تحت عشان السكر ما يتحرقش معايا في الصينيه. في ناس بتسيبها مفتوحه بالشكل ده من تحت، لا من تحت مش زي فوق، بقفل بالحرف العجينه من تحت. تمام كده. رصيت بقى ده كله من نص كيلو دقيق. بصي الصينيه قد ايه، وشوفي بقى قطعه السينامون بره بايه. يعني شوفي انت هتعملي ايه، حاجه كده من حاجات البيت. وفي البيت اهو حبه دقيق وحبه حاجات كده من عندك من البيت كده. كانت خمرت بقى. بتحاولي تنزلي من النص كده عشان النص ما يبقاش عالي عن الاحراف كده. كانت خمرت بعد ربع ساعه، يعني بعد ما خلصتها سبتها ربع ساعه، وقت الفرن بقى يسخن الربع ساعه دي، وعلى حراره 200 دخلته على الصاج الوسطانيه. وهتشوفوا الجمال دلوقتي هيخرج. عبال ما يخرج معانا قطع السينامون هنعمل ايه؟ الصوص الجبنه اللي بتحط عليه. حوالي كوبايه سكر، عليها كوبايه لبن، عليها لو عندك لبن بودر حطي برضو ربع كوبايه او نص كوبايه، عليها 8 قطع جبنه مثلثات او كوبايه جبنه كريمي، يعني الموجود عندك. انا جبت جبنه مثلثات، حطيت ال8 قطع، عليهم كوبايه سكر، عليهم كوبايه لبن، وذره رشه فانيليا، وحطيت حوالي معلقتين زبده. احنا معانا الزبده بيتحط لها معلقه زبده، وهنضربها في الخلاط او تضربيها بقى بالهاند بلندر اللي موجود عندك. طبعا انا ضربتها في الخلاط، وعبال ما قطع السينامون تخرج من الفرن وبعدين نسقيها ما تبرد بالصوص ده. ده صوص السينامون او صوص الجبنه. جبنه، سكر بودر، لبن، ولو في لبن بودر ماشي هتحطي ربع كوبايه او نص، ومع الزبده رشه الفانيليا، وكله بيتضرب في الخلط. زبده مش زيت هنا في الصوص، ما فيهوش الكلام ده. هنضرب بقى كل الكلام ده في الخلاط، وبعدين هنحطه على قطع السينابون بعد ما تخرج وتبرد من الفرن. زي ما قلت لكم التسويه ده كريم شانتي، حطيت يجي معلقتين كريم شانتي. وبرده لو حطيت كريم شانتي في العجينه هتدي طعم حلو برده زي الكاستر كده. دي مش من اساسيات اختيار، بس بتدي طعم كده في العجينه. هنا برده الكريم شانتي ده طعم كده وحاجه حلوه كده للصوص بصراحه. هنا القطع بقى السينامون كانت طلعت من الفرن. بص الجمال. طبعا حمرتها شويه بس هي طالعه تحفه بصراحه وطريه واخده خمرها كويس في اول مره وتاني مره. بصوا الجمال. وطبعا بعد الحتت عن بعضها عشان تخمر، ومع ذلك مع الخمر وصلت لبعضها. هنحط الصوص زي ما انتم شايفين كده ونسيبها بقى تهدى. هي كانت بردت، حطيت الصوص بعد ما بردت، وبعدين نحط الصوصات بقى. نحط صوص شوكولاته، صوص كراميل، صوص فراوله، اللي انت عايزاه. كده خلصنا قطع السينابون. شوفوا بقى قطعه السينابون بره بكام واحسبيها، وشوفي نص كيلو دقيق عمل لك كام قطعه. كام قطعه؟ حوالي كام؟ 3 و3 و3 كده 12، 15 قطعه. 15 قطعه احسبيها من نص كيلو دقيق. كلفت وجبتي جبنه وجبتي لبن. لو عندك كل حاجه عندك في البيت ممكن جبتي جبنه من بره المثلثات، ممكن تبقى عندك اصلا جايباها في الجبن، وتلمي لي كده حبه حاجات من عندك وتعملي كده، وبدل ما تشتريها من بره. وبصوا القطع قد ايه، قطعه كبيره وفي قطع صغيره طبعا، بس دي خبرت بقى. دي كانت عندي شوكولاته فكيتها كده بزيت، مش عملت لها حمام ميه، لا هي شوكولاته كده علب، وحطيت عليها معلقتين زيت فكيتها. وعندي صوص كراميل، وحطيت برضو عملت بتيه ودوبتيه. ولو عايزه تحطي الاتنين على بعض عادي، يعني ممكن قطعه السينامون يتحط عليها صوصين الاتنين، شوكولاته وكراميل، براحتك. شوفوا الجمال بقى، وشوفوا الحلاوه، وشوفوا النظافه، وشوفي عملتي كام قطعه سينامون. 15 قطعه.
شوفي كلفوكي كام، وشوفي لو جبت القطعه من بره بكام. وحاجه حلوه عندك جنب اي مشروب بقى تفطري بيها بين الوجبات، جالك ضيف، ولادك قاموا فطروا بيها، تلاقي حاجه في البيت كده ستراكي. ولو جالك ضيف برضو مع مشروب سخن او ساقع، حاجه حلوه برضو ونضيفه. وما تبخلوش عليا بقى باللايك، واللي بيشوفنا لاول مره كده يخش ويشترك في القناه. ويا رب اكون عند حسن ظنكم. و انتظروا النص الجاي، يعني الفيديو الجاي برضو بقية العجينة ان شاء الله نعمل حاجة حلوة. واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.